ازيكم؟ انا بنت وعندي 23 سنة بشتغل ومعايا زميل ليا في الشغل. الناس كلها بتقول عليه ان هو محترم وهو متدين الصراحة وهو سند ليا في الدنيا. حبينا بعض احنا الاتنين وللأسف حصل بينا تجاوزات وما بقتش بنت. المهم انا شكيت في الموضوع دوت ورحت للدكتور عشان خاطر اتأكد منها ولقيت نفسي للأسف مش بنت. رجعت اتكلمت معاه وقلت له حصل كده والدكتورة قالت لي كده، راح قال لي لا بقولك ايه، انت ما تعمليش عليا حوارات وافلام، مفيش منه الكلام ده. راحت قالت له خلاص تعالى نروح مع بعض انا وانت للدكتورة او اي دكتورة انت تختارها وتتأكد من الكلام ده. قال لها بصي حتى لو الموضوع ده فعلا صح اكيد مش مني، انت عايزة تعملي عليا حوار وتلبسها لي. قالت له البسها لك ازاي، انت ايه اللي انت بتقوله ده؟ قال لها انا قلت اللي عندي كده وخلاص، انت بقى مع نفسك. البنت اتصدمت جدا لما لقت الشاب اللي بتقول الناس كلها عليه ان هو محترم وهي كانت شايفاه متدين وعارف ربنا عمل معاها كده. بتقول انا مش مصدقة، انا معايا رقم اخته ومعايا الاكونت بتاع اخوه والاكونت بتاع اخته، اكلمهم واخليهم يأثروا عليه عشان خاطر ما يسيبنيش كده، عشان انا مش عارفة اتصرف ازاي، ولا انا كده هتفضح، ولا المفروض ان انا اعمل ايه. فبعت لحضرتك على لينك الصراحة عشان انا مش عارفة اتصرف ازاي، ولا المفروض ان انا اعمل ايه في المشكلة اللي انا فيها. خليني في البداية افكر حضرتك، لو حضرتك بتتفرج عليا من الفيسبوك ومتابعني ما تنساش تقول رأيك في المشكلة، وما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو لو عجبك. اما لو حضرتك بتتفرج عليا من اليوتيوب فما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. خلينا في البداية نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. والله انا لما برد رد قوي وقاسي على المشاكل اللي بتبقى زي دي، الناس بتزعل مني في الكومنتات وبتقول ان انت بتهاجم، او في نفس الوقت ان انت ما بتبقاش مع الضحية. ولكن للأسف أنا مش عارف البنات إزاي بتفكر إن هي تسيب نفسها لواحد ما يستاهلش. أنا مش أنتوا بتقيسوا الاحترام والتدين بإيه؟ لما يكون واحد إن أنتوا بتقولوا عليه إن هو محترم والناس بتشهد بكده إن هو محترم وعارف ربنا، هو فين أصلا؟ فين؟ يعني أو هو أبسط حاجة خالص عارف الكلام ده كان اتقى ربنا فيكي، ما كانش دخل نفسه إن هو يعمل ده. أنا مش فاهم يعني الشباب دلوقتي أو البنات بتفكر او بيشوف المحترم باي ناحيه. يعني انا نفسي حد كده يكتب لي في كومنت الاحترام بيتشاف ازاي دلوقتي، ان هو والتدين والاخلاق والكلام ده بيتشاف ازاي. لان انا الصراحه انا هتجنن ان انت بتشوف الشاب ان هو محترم ومتدين ويطلب منك الطلبات دي وانت توافق عليها، وبعد ما يحصل الكارثه يقول لك لا انا ماليش دعوه وانت هتلبسيني والقصه دي. كل اللي انا عايزه منك ان انت تبقي جامده، ولازم تاخدي قرار معاه وتبطلي خالص خالص ان انت تعملي معاه اي حاجه حتى لو بسيطه جدا. ان هو يجيلك البيت ويتقدم ويكتب كتابه عليك كل الفتره دي لحد ما تبقوا بين اربع حيطان والباب يتقفل عليكم، سلمي له نفسك. لكن غير كده ولا اي حاجه. لازم تكون قراراتك حاسمة معاه، تتصرفي معاه بجدية، لازم تكلمي تضغطي عليه لحد ما يجي ويتقدم ويبقى جوزك رسمي. ده الحاجة اللي انا اقدر اقولها لك. الحاجة التانية بقى اللي بنصح بيها كل البنات، يا ريت يا ريت يا ريت مفيش حاجة اسمها ان انا سلمت له كذا عشان خاطر احنا بنحب بعض وان هيكون سند ليا وان ده عوضني بكذا وان ده كذا. النفوس بتتغير، والله يا جماعة النفوس بتتغير. كل بنت لو بتحب شاب وفعلا بيحترمها هيحافظ عليها، مش هيرميها، مش هياخد منها الحاجة اللي هو هيموت عليها وبعد كده يرميها. نصيحتي لكل بنت، حافظي على نفسك عشان خاطر محدش هيفيدك في اي حاجة غير نفسك. الشخص اللي بيحب حد بيحبه، بيقدره، بيخاف عليه وبيحترمه أهم من أي شيء تاني بعد كده. والناس أكيد هتقول رأيها في الكومنتات وأنا بتابع وبرد على كل الكومنت بتاعتهم.